راح نعمل حفلة بكل أصدقائنا في الأردن. بنحب ندعيكم على عرض الهدية مع فوز المدير توتي ومندلينا وبطيخة وعامل نظافة وتفزية وعفو عزيز، اللي راح يصير بتاريخ 29/12 الساعة 3 بعد الظهر في قصر الثقافي عمان. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم فوق كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء. مرة واحدة وخلاص. راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكم تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على سبسكرايب. مرة واحدة وخلاص. جزيرة مين؟ جزيرة فوزي. مع